كاين المنحه اللي كتسمى غير كامله او لا دومي بورس، واللي كتعطى بالنسبه للطلبه اللي كيسكنوا في المجال الحضري، يعني كيكونوا اون جينيرال قراب ليطابليسمون فين كيقراو. الوغ بالنسبه للمنحه الكامله كيف ما قلت كتعطى على 3 ديال الدفعات. الدفعه الاولى والثانيه كتكون القيمه ديالها 1900 درهم، والدفعه الثالثه كتكون 2500 درهم. الوغ بالنسبه للمنحه الغير كامله يعني دومي بورس، فالدفعتين الاولى والثانيه كتبلغ القيمه ديالهم 950 درهم، الوغ الدفعه الثالثه يعني الاخيره كتبلغ 1250 درهم. الوغ بعد ما تعرفنا على المنحه والقيمه ديالها نبغيو نعرفوا كيفاش طالب جديد غادي يعرف واش هو مقبول في المنحه او لا. الوغ بطبيعه الحال بعد ما كيتم الارسال ديال اللوائح للطلبه المسجلين من طرف المؤسسات اللي كيسجلوا فيهم، كيرسلوا هذه اللوائح لمصلحه المنح في الرباط. فملي كيختاروا يعني كيقرروا شكون اللي غادي يستافدوا منهم، فكاين الطريقه الكلاسيكيه باش تعرف راسك واش تستعمل ديال الاقليم اللي انت كتنتمي ليه، وكتشوف واش تافيشاو لي ليست اللي فيهم لي نون ولي برينون ديال الطلبه اللي غيستافدوا من لابورس. بطبيعه الحال الطريقه تقدر تكون شويه متعبه وشويه فيها ديال التكرفيس، فيها ضياع الوقت والجهد، خصوصا بالنسبه للطلبه اللي بعاد على العماله. داكشي علاش كاينه طريقه افضل واللي هي زياره رسمي لوزاره التعليم العالي اللي كتوفر لنا خدمه من اجل الاطلاع على الوضعيه الخاصه بالمنحه بالنسبه للطلبه الجامعيين اللي كيقراو في مؤسسات التعليم. من اجل ولوج موقع الاطلاع على المنحه هو اننا كنتوجهوا في بادئ الامر لمحرك البحث ديال جوجل، كنكتبوا consultation des bourses, consultation de bourse, voilà. Donc on fait entrer هاد لو بروميي تيتر اللي كيعطيني هنايا، هاد اللين الاول هو اللي كنخدموا به. دونك راه الموقع ديال وزاره التعليم العالي h.gov.ma/fr/consultation télé6 bourse هو هذا. دونك اون كليك دوسي فوالا. دونك هاد البلاتفورم هذه هي اللي كتمكننا من اننا نطالعوا على وضعيه ليتيديون في المنحه ديالو. دونك اول حاجه كنديرها كنجي لهنايا، يعني الامور بسيطه بزاف. كنجي لهنايا كيقول لك بو شوازيغ ان سيت، يعني اختار انت السيت ديالك. بيان سور السيت الاول نتوما اللي غديروا، كاين السيت الثاني الماستر ديال الدكتوراه، باش نتوما اون طونك نوفوز اتيديون غديروا بروميير و دوزيام سيت. فوالا هاد الاولى. ابري كدير لو سي ان او ديالك. سي ان او هو الرقم الوطني او لا الرمز ديال المسار على حسب شنو عندكم. كاين من 2015 لتحت كاين الرقم الوطني، من 2015 للفوق كاين رمز المسار. دونك هنايا كنديروا لو كود ديالكم صافي et on fait rechercher. Alors voilà, une fois l'établissement اللي كتقراو فيه سواء كان فاكولتي ولا ايكول سوبيريور ولا انستيتيو ولا اللي بغا يكون، اون فوا هذوك ليتابليسمون كيصيفطوا لي ليست ديال الطلبه اللي عاد تسجلوا، الطلبه الجدد كيصيفطوهم للناس ديال المكلفين بالمنحه في الرباط. فراه كتقدروا انكم تولجوا لهذا الانترفاس هذا بحال هذا اللي قدامي هنايا، اللي كيبين باللي فعلا راه لو نون ديالكم راه داز للناس ديال لابورس. ولكن هذا ما كيعنيش واش دخلتي في لابورس ولا لا، حتى كتشوفوها هنايا. دونك بيان سور هذا واحد الكونت اللي قديم، يعني فايت ديال الفايت. مي بون نتوما ملي غادي ترسل الاسم ديالكم وغادي تدخلوا لهذا السيت وتعطاكم لاكسي لهنايا، غادي يكتبوا لكم هنايا اما بورس اكوردي او لا بورسيي، يعني راه تعطاتك المنحه، يعني تقبلتي انك تشد المنحه، او لا كيكتبوا لك انك نون بورسيي ولا بورس نون اكوردي. يعني شنو؟ يعني ما تقبلش الطلب ديالك في المنحه، يعني ما غاديش تستافد منه. سي بون. بيان سور هنا نبغيكم تردوا البال مزيان، سورتو الصحاب اللي غادي يديروا تغيير الشعبه او لا ترونسفير، ردوا البال لهاد المساله، لان الاغلبيه كتمشي لابورس غير بسبب هادشي. الا شفتوا مثلا باللي لا فيليير حيت كيوضحوا لك هنايا ليطابليسمون اللي كتقرا فيه المؤسسه يعني، وكذلك الشعبه. الوغ هنايا راه نتايا مثلا تسجلتي في شعبه مثلا الاقتصاد في الكليه ديال ليكونومي، ومن بعد درتي شونجمون فيليير، يعني في نفس السنه درتي شونجمون فيليير في الاول العام مثلا الفيزيك. الا انت دخلتي للسيت ولقيتي بلي راك مازال مسجل اون ايكونومي وانت راك درتي ترونسفير للفيزيك، دونك سير لمصلحه المنحه في الاداره ديال الكليه
باش تقول لهم اودي يديروا لك ترونسفير لا بورس. علاش شنو هو المشكل اللي كيوقع؟ هو ان ليتيديون كيخلي هادشي كيهملو، والعام الاول فعلا كيشد لا بورس، ولكن المشكل كيطرى ليه العام الثاني ما غاديش تخرج ليه لا بورس مازال. علاش؟ حيت الناس ديال لا بورس عند بالهم بلي داك السيد باقي في ايكونومي وما بقاش كيقرا فيها مازال، يعني ما بدل الشعبه ما فراسهمش واش بدلتي انت الشعبه. دونك ردوا البال ليطابليسمون اللي دايرين لكم ولا فيليير اللي دايرين لكم. بطبيعه الحال بعد ما كتقبل مثلا تقبلتي انك تستافد من المنحه، ملي كتشد الدفعه الاولى في لابورس راه كتطلع هنايا في الطابلو هذا. دونك لي تريمستر اللي كاينين مثلا لو بروميير تريمستر اون فوا كتطلع لك هاد لابارتي هذه هنايا كتعرف باللي راه دازت الدفعه الاولى ديال المنحه. نفس الشيء بالنسبه للدفعه الثانيه والدفعه الثالثه. بطبيعه الحال هذا الطابلو التحتاني راه ما كيخرج حتى كتخرج الدفعه الاولى ديال لابورس. داكوغ. الوغ كو نتوما في بدايه السنه غادي يطلع لكم غير هذا الطابلو هذا اللي الفوق اللي كيبين لكم نتوما الوضعيه ديالكم، واش مسجلين في شي طابليسمون ولا لا، واش ممنوحين او لا. انكم تستافدوا من المنحه وتقبلوا فيها، يعني تقبل الطلب ديالكم. وكذلك نتمنى انكم تقراو مزيان وتفاليديو. علاش؟